السلام عليكم اخواني اخواتي. فيديو ديال اليوم غادي نديكم معايا لواحد العين اللي قليل اللي تيعرفها. هاد العين سميتها عين حمام. هاد العين تتواجد بام العز نواحي سلا، طريق عكراش بالقرب من سد مولاي عبد الله. هاد العين صحية، تيجوا لها الناس من الرباط ومن سلا. ما نطولش عليكم ونخليكم مع الفيديو تستمتعوا به. ما تبخلوش عليا ب les likes وتفعلوا الجرس باش يبقى لكم دائما الجديد. يلا نخليكم مع الفيديو. الطريق اللي غتديك لهاد العين زوينة وجميلة، غادي تستمتع بالمناظر الطبيعية حيث كلها غير طريق خضوريه ومناطق زراعية. اما بالنسبة للعين الماء ديالها طبيعي وما غاديش تسخى به. ملي غادي تشرب منها المرة الاولى غادي ترجع، وانا اكيد غادي ترجع لها مرة اخرى حيث الماء ديالها صحي وتعالج المعدة والامعاء وخفيف على المعدة. حنا وصلنا دابا للعين. كما تلاحظوا معايا الدنيا كلها خضراء بسبب هذيك العين. الناس حاطين طوموبيلات ديالهم وتيعمروا من الماء ديال العين. كاينه بريسه ديال القهوة تما، اللي بغى القهوة يشربها. وهنا انا هابط الدريجات للعين، غادي تلقاو ناس ديال البادية ديال هذيك المنطقة تيبيعوا المنتوجات ديالهم. هنا غادي نعمروا الماء من العين. يلا نخليكم كلهم معايا الفيديو. لاحظوا معايا انا كملت التعمار ديال البواده اللي كانوا واحد الكمية كبيرة. ها كما تشوفوا معايا حطيتهم، وغادي نديرهم دابا في السيارة وغادي نمشيو. ومن غادي يتقاداو لنا عاوتاني مرة اخرى غنجي نجيب كمية اخرى، حيت الماء ديالو والمني والماني الدار عجبهم. هكذا غيكون الفيديو ديالنا سالا. نتمنى انكم ما تبخلوش عليا ب les likes وتفعلوا الجرس وتشاركوا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.